معليش يعني انا الليلة لا كحل لا حاجة، لا حتى حجابي نسيته في البيت هناك والله. بلغت يا صاحبي. اهلا وسهلا، وعبر محطات خارجية نلتقي بالسيده نفيسة فيسبوك. اهلا وسهلا ومرحبا بك السيدة نفيسة فيسبوك، ونحن سعداء جدا باللقاء بك. ما هو رايك السيدة نفيسة فيسبوك حول مخرجات الحوار واليه الحوار، اليه الحوار السيدة نفيسة؟ يعني انا قد اكون بس الليلة شوية ما لابسه حاجة، يعني انا اسفه يعني، وما اعرف الحاجة دي مع القوانين الاسلامية دي كيف يعني والله. هذا ساتر، هذا لنا ساتر، نحمد الله. والله انا بقول لك كلام، الحكومة دي كان فاكره نفسها شنو؟ يعني حكاية انه شابكين سبعة زي السبعة وامبيكي قال وما امبيكي قال، والله العظيم انا اقول لك انا قدام انا نفيسة دي والله العظيم، والله العظيم انا بس نكات، والله الحكومة دقيقة. ليش شنو هم شابكين لنا سبعة زي السبعة و12 زي 12 ولا يعني احنا جهله ولا شنو؟ ليش شنو يعني كده؟ الكلام في شنو؟ والله العظيم، والله يا استاذ، والله انا يا استاذ سعيد انك تكلمت معنا، والله يا استاذ وقدرتنا وجيتنا، لكن والله وحات الله، والله انا يا استاذ، والله انا بالواتساب ده كدار الحكومة دي بكره اقليها. كده خلينا عليك الله، شابكين لنا سبعة زي السبعة وامبيكي وكوارث المعارض برا زي هي كده، خلينا بس لك الله خليني اجابه حكينا لو تعرف شو كده، خليني عليك الله بس. شكرا الاستاذة نفيسة، ما نعطل، انت انسانه يعني active، busy، نشطة ناشطة. اهلا وسهلا، مرحبا بك السيد صلاح وصف الشهير بواحد مسؤول. والله يا استاذ صلاح، والله انا وزوجتي، والله انا وزوجتي بنكون قاعدين سوا، ترسل لي رسالة واحد مسطول، يا واحد مسطول رسل واحد مسطول، يا سلام استاذ واحد مسطول. نحن نلتقي الان يا استاذ مسطول، مقبلين على مرحبا. يا مرحبا يا مرحبا، انا داير اشكرك جدا على انك انت كبدت المشاغ وجيت لحد هنا. بعدين انا عايز اقول لك حاجة صغيرة جدا، يعني مثلا ناس انت سالتني انا عن الحوار ومخرجات الحوار. انا الحكومة طبعا شنو الحكومة، هي الحكومة فيها مؤتمر وطني ومؤتمر شعبي ومؤتمر بتاع وبتاع وبتاع، نحن طبعا شنو ده كله ماشيين لهم ساكت، لان كله هيعرف انها تمام التمام. والمعارضة برضه هناك متكلين يا صاحبي، كلها فلوس كده وبتاع وبيره وكده وعياد الله. انا ورب الكعبة انا الحكومة دي تعرف بس الواتساب ده نكات انا اقلبها، لكن والله انا هسه عشان ما تقول الزول ده عنيف وكده وبتاع، الحكومة عنيفة لكن انا ما عنيف ولا حاجة. انا والله اقول لك حاجة.